السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نحاول نشرح لكم الكونستاتور جديد ديال بيغما اللي سميتو بيغما لايف في 1 يعني لايف يعني النتائج او لي ريزولتا ديالو تيكونوا مباشرين في الموقع، يعني غير تيتكونستاطا الحمام عندك، كتدخل الموقع كتلقى لي ريزولتا ديالك لايف، يعني بالخاتم ديالها بلا فيتاس بالمسافه، يعني لا ريزولتا لايف، يعني ما كتسينش تيكون شي ترياج او شي حاجه من هذا القبيل، يعني ريزلت لايف. وبالنسبه لهذا الكونستاتور ممكن تستخدموا مع لابليكاسيون ديالو اللي هي اللي تتسانكرونيزي مع السيت باش كتشوف لي ريزولتا ديالك في السيت لايف. تيخدم بلا باتري، يعني كتشارجيه وكتحطو، يعني تيبقى خدام. لا شارج ديالو كيجي تقريبا شي 7 ايام. لي مانيتيك ديالو حتى هما يعني عادي، لي مانيتيك عاديين بحال لي مانيتيك اللي كتشوفوا، يعني متوفرين في المغرب. يعني هاد الكونستاتور الصنع ديالو محلي، يعني في المغرب، يعني اي حاجه متوفره لك في المغرب، يعني ما كتلقى لا مشكل لا حتى حاجه باش تقتني هاد لي مانيتيك او لي بلاك لي طابل ديال لي كونستاتور. كذلك ما كيتكونش من بحال لي كونستاتور التقليديه، كتلقى لا بلاك وعاد كتلقى الكونستاتور ديالو. هذا كتخدم لا بلاك فيها لي كونستاتور وفيها كلشي، يعني هنا فيها كلشي. غنحاول ندير لكم واحد التجريب. اولا كتحل لابليكاسيون ديالها، هي سميتها بيغما لايف، كتكونيكتيها مع هذا، يعني هذا كيخدم بالبلوتوث، كتكونيكتيها بالبلوتوث. هنا كندخلو كنعزلو البلوتوث ديالنا، كنكون ديجا دخلناه من هنا، كتكون ديجا دخلتيه، كتجي هنا كتلقاه كتكونيكتي معاه. الوغ اون فوا كتكونيكتا كتشعل البوله خضراء. دابا نبداو الكونستاتاسيون. اون فوا كدوز صافي كتسجل. كنتي مكونيكتي كتصيفط لك، ما كنتيش مكونيكتي كيبقى داكشي كيتسجل حتى تجي تكونيكتيها مع التليفون، وعاد كيتسانكرونيزا مع لو سيت. يعني ملي كتكونيكتيها مع التليفون اوتوماتيكمون كداكشي لي ريزولتا كتلقاهم في السيت مباشرين. دابا هنايا كانت هاد الكونستاتاسيون عندنا الاولى. هنا ما عندناش الانترنت مقطوعه، يعني لي كونستاتاسيون كدوز هنا كتسجل عندك هنا في التليفون حتى تطلق الكونيكسيون، عاد كيمشي داكشي للسيت. بحال هنايا هادي ديجا مشات للسيت، يعني كتلقاها بالزرق مثلا، وهنايا اللي باقا ما مشاتش للسيت كتلقاها بالكري. هنا لو نومبر دو كونستاتاسيون اللي درتي اليوم، يعني العدد اللي تكونستاتا عندك في هذا النهار. مثلا هنا عندنا جوج ديال لي بيجون اللي تكونستاتاو عندنا في هذا النهار. المهم كاينه الطريقه الاولى، هي ملي كتكونش كونيكسي عندك في التليفون. نحاولوا نديرو واحد التجربه. هما ثلاثه ديال لي بيجون ما كايناش الانترنت، غنطلقوا الانترنت جات اوتوماتيكمون كيتسانكرونيزاو مع السيت، يعني ما كدير حتى شي حاجه، هي راسها كتسانكرونيزي داكشي مع السيت. تمشي كتلقى الريزولتا ديالك لايف في الموقع. مثلا نحاولوا نقطعوا الكونيكسيون، نخرجوا كاع من لابليكاسيون، قطعنا الكونيكسيون، ما كتبقاش هنايا بولا بالخضر شاعله، كتولي بالحمر، يعني ما تي هذا الكونستاتور ما مكونيكتياش مع التليفون. دابا نكونستاتيو شي ثلاثه اخرين. هنا ملي تكونستاتاو هما دابا مسجلين هنايا في الكونستاتور. الوغ اون فوا كندخلو لابليكاسيون، خصنا الانترنت. كنتكونيكطاو مع الكونستاتور ديالنا، اوتوماتيكمون هادوك لي كونستاتاسيون اللي درنا هما جاو ثلاثه.
اوتوماتيكومون هما جاو كيتسجلوا هنايا اوتوماتيكومون كيمشيو للسيت نيشان. في حالة ما كانش الانترنت تيبقاو يتسجلوا عندك غير هنايا. نحاول نقطع الانترنت. كذلك كيتسجلوا بالاجزاء من الثانيه، يعني محقق، يعني حتى الساعه الكونساتور تيكون ديجا محقق، ما كتحققوش الجمعيه ولا كتحققوا بالجي بي اس ولا الماستر او شي حاجه من القبيل. اوتوماتيكمون كونساتور ديما محقق مع لابليكاسيون مع لي سيرفور ديال الجي ام تي. انا نوريكم هنايا. المهم دابا هنايا كونستاتينا واحد 3 الا درنا طلقنا الانترنت اوتوماتيكمون غادي يمشيو لينا هما مشاو كلهم ولاو بالزرق، كلهم ولاو بالزرق، كانوا بالكري ولاو بالزرق. دابا غادي نحاول نوريكم لي بارامتر. هذه هي الساعه ديال الجي ام تي، يعني ماشي الساعه ديال التليفون، هذه الساعه ديال الجي ام تي ديال لي سيرفر الجي ام تي. هذه هي الساعه قلت لكم اوتوماتيكمون كيكون محقق مع الجي ام تي. هنا لا باتري ديال هاد ديال الكونستاتور قلت لكم اون فوا كتكونيكتا معاه. الا كانت شي كونستاتاسيون ديجا كاينه هنا وانت ما كنتيش في الدار كان كيسجل راسو، ملي كتكونيكتي اوتوماتيكمون كيدوزو للسيت. مثلا عندنا واحد 2 ديال الحمامات مثلا بحال هكا، غادي يجيو في دقه واحده، نديرو بحال هكا اوتوماتيكمون كيتسجلوا بنفس الثانيه. بحال دابا هادي تسجلات مع 10 و7 دقائق و 48 ثانيه فاصله 260 ميلي سكوند. هنا في الديكلاراسيون الثانيه كتبقى مع 10 و7 و 48 ثانيه و 871 ميلي سكوند، يعني فارقين غير بواحد 600 ميلي سكوند، يعني في نفس الثانيه حيت جاو كلهم حيت بجوجهم تكونستاتاو في دقه واحده. حتى هادو نفس تماما في نفس الثانيه. كذلك كنعاودو نديرو واحد تيست. هنا مثلا الا بغيتي تخوي هاد الكونت سيبريمي داكشي اللي هنا، تتبرك على هادي صافي كيتخوى. ها هي صافي كيتخوى، متيبقى فيه والو. لي كونستاتاسيون اللي كانوا ديجا دازو كيتخوى. وهادي في حالة كديرها الا بغيتي تخوي هاد الكونستاتور باش يبقاش عامر. اما لي كونستاتاسيون راه ديجا دازو للسيت. وواحد الميزه اللي فيه مثلا لي كونستاتور تقليديا كنتي ملي كتسالي كورس كتمشي دير كونستاتور ديالك للجمعيه كتخويه، هذا اوتوماتيكمون راسو كيتخوى، يعني سانكرونيزي مع السيت. يعني غير كونستاتاسيون كيكون الانترنت في التليفون اوتوماتيكمون كيتخوى في الانترنت، يعني لي دوني ديالك لي ديكلاراسيون ديالك كلهم كيمشيو للانترنت. يعني ما كدير حتى شي مجهود، انت ما كدير ما كونستاتور حتى حاجه، كدير غير حمامك نهار اللوجمون اوتوماتيكمون كيت اونلوجا عند الجمعيه بالماستر ديالها وبلابليكاسيون. بالنسبه للابليكاسيون ديال اللي كتكون لي مع الماستر، كتكون ابليكاسيون كتانستال في البيسي والماستر ديالها تكونيكتا مع البيسي وكتتم اللوجمون عادي. ممكن تيليشارجي البي دي اف ديال اللوجمون ديال كل متسابق. بالنسبه لهاد الكونستاتور كتشارجا بشارجور بحال ديال التليفون تيب سي. الكونستاتاسيون حتى هي كتتم بطريقه عاديه. لا غارونتي ديال الكونستاتور مده ديال عام، غارونتي عام. هاد لي مانيتيك تما متوفرين على طول السنه، يعني ما كاين حتى شي مشكل في هاد الاقتناء ديال هاد الاكسسوار ديالو. حتى لي ديكلاراسيون كيتموا بطريقه سريعه.
غير كتحط هنا صافي اوتوماتيكمون كتاخد الساعه ديال الوقيته اللي تحطات فيه بحال هكا. الوقيته اللي تحطات كتاخد الساعه وكتسجل عندك، كتسجل في الماستر وكتسجل في التليفون وكتسجل حتى في الموقع، والريزلت حتى كتلقاها مباشره. ونتمناو لقاو الاعجاب ديالكم بهذا المنتوج هذا، يلقى الاعجاب ديالكم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.